ازيكم يا اطفال يا حلوين؟ دلوقتي هنتعلم مع بعض اسامي بعض الحيوانات اللي بتعيش في الغابه. طبعا كلنا عارفين الحيوانات اللي بتعيش في الغابه. ايه الغابه؟ ايه الغابه دي؟ انا اعرف حيوانات المزرعه، لكن عمري ما سمعت عن الغابه. الغابه ده مكان بيعيش فيه الحيوانات برضه زي المزرعه، لكن طبعا هي حيوانات شرسه. ايوه، لكن احنا حيوانات طيبة، عايزين نتعلم. طب يلا بينا نروح على الغابة ونشوف بعض الحيوانات اللي بتعيش فيها. In winter he will sleep when food does not come cheap.